طوبى لمثلك حافظ القرآن. السلام عليكم، أهلا بكم أخواتي. اليوم هنكمل معاكم سورة الفجر. الحلقة اللي فاتت وقفنا لحد وتأكلون التراث أكلا لما. هنقرأ نبدأ من أول كلا. كلا بل لا تكرمون اليتيم. كلا هنا في اللام مشددة ساكن ومتحرك. بل لا تك في همس، عند الكاف في همس. اليتيم كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين. ولا هنا مدينا كام؟ 6 مد لازم 6. ليه؟ لأن الحرف المد إذا أتى بعده مشدد يمد 6 حركات، يعني لزوما 6 حركات لزوما، يعني مد لازم. لكن إذا أتى بعده مد وبعده الهمزة هيمد إما 4 حركات اللي هو المد المنفصل أو مد متصل. على الطاء هنا لساننا كله لفوق، الطرف والوسط والأقصى. على طعام المسكين. وتأكلون التراث أكلا لما. وتأكلون التراث، التاء هنا مشددة ساكن ومتحرك، الراء مفخمة، الثاء من الحروف اللثوية. هنا في ايه؟ في همس، عند الكاف في همس. لما هنا في تنوين وبعدها اللام، يعني إدغام. اللي احنا قلنا اللام دي بعد التنوين، إذا اللام دي من حروف الاستثناء وشرحناها في الحلقات السابقة. ايه هما حروف الاستثناء؟ فاللام دي من حروف الاستثناء يبقى ما فيش غنة، هي إدغام بغير غنة. لما. والميم حرف غنة مشدد. وتحبون المال حبا جما. وتحبون هنا الباء مشددة يعني ساكن ومتحرك. المال حبا تنوين وبعدين جيم، والجيم مش من حروف الاستثناء يبقى هنقول ايه؟ في غنة هنا. حبا جما هنا في حرف غنة مشدد عند الميم. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا. كلا هنا في ايه؟ مد. المد ده مد منفصل. ليه سمي منفصل؟ لأن الحرف المد انفصل عن الهمزة فسمي مد منفصل 4 حركات. إذا طب قلنا كلا وقفنا خلاص مفيش مد، بس وقت الوصل نقول ايه؟ كلا إذا. الذال هنا من الحروف اللثوية. دكتي، الدال هنا مضمومة والكاف مشددة ساكن ومتحرك. الأرض، الضاد هنا من عند مخرج الأضراس حرف الضاد ومفخم. دكا تنوين وبعدين الدال، يبقى الدال دي مش من حروف الاستثناء نغني فيها غنة إخفاء. دكا دكا. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا. وجاء هنا في مد متصل 4 حركات. ليه سمي متصل؟ لأن الحرف المد والهمزة أتوا في كلمة واحدة. ربك الراء مفخمة، الباء مشددة. ربك والملك صفا في هنا غنة تنوين وبعدين صاد في غنة، وغنة ليه؟ لأن الصاد مش من حروف الاستثناء. بعدين الفاء هنا مشددة صفا صفا. وجاء ربك والملك صفا صفا. وجيء يومئذ بجهنم. هنا في ايه؟ الواو مفتوحة والجيم مكسورة. وجي الألف اللي في النص دي ساقطة كأنها مش موجودة، على طول رحت مديت اللي هو الياء دي. ليه مد؟ لأنه الياء المد بعدها فيه همزة فهنمد 4 حركات مد متصل. يبقى هننطق ازاي؟ وجيء يومئذ تنوين وبعدين الباء، والباء مش من حروف الاستثناء. وفي ميم هنا، احنا بدل ما نقول يومئذ عن النون لا هننطقها ميم وبغنة كمان. يومئذ بجهنم. هنا النون حرف غنة مشدد، واحنا عارفين النون المشددة والميم المشددة هنقول عليهم حرف غنة مشدد ونغن فيها مقدار حركتين. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يومئذ يتذكر. هنا في ايه؟ تنوين وبعدين ياء، الياء دي مش من حروف الاستثناء يبقى هنغن فيها.
يتذكر. الذال من الحروف اللثوية، الكاف مشدد يعني ساكن متحرك، والراء مفخمة. النون بعدين حرف السين، النون الساكنة وبعدين حرف السين، السين مش من حروف الاستثناء يبقى نغن فيها غنة إخفاء. الإنسان وأن حرف مشدد عند النون، له الذكر. الكاف هنا في همس، والذال مشددة ومن الحروف اللثوية. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى، يقول يا ليتني قدمت لحياتي. يقول يا ليتني، هنا في ألف خنجرية، يا ليتني قدمت، الدال هنا مشددة، قدمت لحياتي. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. فيومئذ تنوين وبعدين لام، وبعدين احنا قلنا اللام دي مش من حروف، اللام دي من الحروف الاستثناء يبقى لا يغن فيها. يومئذ على طول ما فيش غنة، إدغام بغير غنة. فيومئذ لا يعذب، الذال هنا مشددة يعني ساكن ومتحرك. عذابه، هنا في الهاء دي اسمها مد صلة كبرى. امتى بتكون مد صلة كبرى الهاء؟ لأن في مد صلة صغرى كمان. المد صلة كبرى بس إذا أتى بعدها حرف واحد وهي الهمزة هتمد زي المد المنفصل والمتصل، ودي شرحتها قبل كده، فهتمد 4 حركات. لكن إذا أتى بعدها أي حرف، سين شين واو أي حاجة، هتمد عادي، اسمها مد صلة صغرى وبتمد مد طبيعي عادي. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. ولا يوثق وثاقه، هنا الثاء من الحروف اللثوية. بعدين نشوف برضو الهاء دي مد صلة كبرى وبعدها الهمزة يبقى هتمد 4 حركات. أحد في قلقلة عند الدال. يا أيتها النفس المطمئنة، هنا في مد متصل 4 حركات. ليه؟ لأن حرف المد والهمزة جم في كلمة واحدة، بعدها الياء مشددة نقف عليها شوية ساكن متحرك. يا أيتها والنون هنا حرف غنة مشدد. النفس في قلقلة عند الطاء، مطمئنة والنون حرف غنة مشدد. ارجعي إلى ربك راضية مرضية. ارجعي بدأناها بإيه؟ بكسرة. ارجعي بعدها إيه؟ في مد. المد ده نشوفه الياء دي مد وبعدها جه همزة. المد ده مد منفصل 4 حركات. ربك راء مفخمة، الباء مشددة ساكن متحرك، الراء هنا مفخمة. راضية تنوين وبعدين ميم تم. هنقول ايه؟ دي مش من الحروف الاستثناء فهنغن فيها، ودي غنة إدغام. راضية الراء هنا مفخمة ضية. فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. قلقلة عند الدال، خلي في عبادي ودخلي جنتي، برضو في قلقلة عند الدال، بعدين حرف غنة مشدد عند النون. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها
ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. طوبى لكم بمحبة الرحمن أكمل طريق الخير واصعد سلما يصدح شداك ببلغة وبيان أسلك طريق الحق خلف محمد واقتد حبيب الله في عثمان تاج الوقار حرسته وملكته وكتبته بالدر والمرجان قد عاهد الحفاظ رب صادق عند امتلاء القلب بالفرقان اصعد وحلق في السماء مرتلا فلقد حظيت شفاعة القرآن فلقد حظيت شفاعة القرآن. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين فاشكروا الله على نعمائه دنيا. طوبى لمثلك حافظ القرآن طوبى لكم بمحبة الرحمن أكمل طريق الخير واصعد سلما يصدح شداك ببلغة وبيان أسلك طريق الحق خلف محمد واقتد حبيب الله في عثمان تاج الوقار حرسته وملكته وكتبته بالدر والمرجان قد عاهد الحفاظ رب صادق عند امتلاء القلب بالفرقان اصعد وحلق في السماء مرتلا فلقد حظيت شفاعة القرآن فلقد حظيت شفاعة القرآن. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. سفراء الذكر يا أبناءنا
يا حافظين للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين. فاشكروا الله على نعمائه دنيا